اسمي هيام، عمري 25 سنة. وقت ما بدأت أحكي قصتي، حياتي كانت مليانة تجارب صعبة، خصوصاً في الجواز. اتجوزت واتطلقت 3 مرات، وكل مرة كنت فاكرة إني أخيراً لقيت الشخص المناسب، لكن في الآخر كنت بكتشف إني اختياري غلط. المشكلة مش إني ما حاولتش، بالعكس، كنت دايماً بدور على الاستقرار، على حد يفهمني ويكون كفاية لاحتياجاتي النفسية والعاطفية. لكن في كل مرة كنت بحس إن في حاجة ناقصة. يمكن أنا كنت بطلب أكتر من اللازم، أو يمكن ما كنتش بلاقي الشخص الصح. كنت دايماً بأجل فكرة الخلفة في أول سنة من الجواز عشان أتأكد إن العلاقة هتنجح، لكن للأسف ولا مرة وصلت للمرحلة دي. كل مرة كنت أنا اللي بقرر الانفصال قبل ما الدنيا تتعقد أكتر. ومع الوقت بدأت أقتنع إن المشكلة يمكن في اختياراتي، أو يمكن في طبيعتي نفسها، لحد ما وصلت لسن ال40. في الوقت ده قررت أعيش بطريقتي الخاصة. بقيت مستقلة مادياً جداً، عندي شقة كبيرة في مكان راقي، وورث من أهلي الله يرحمهم. ما كنتش محتاجة حد في حياتي، على الأقل ده اللي كنت بقنع نفسي بيه. أختي كانت قريبة مني، لكن بعد فترة بدأت أبعد حتى عنها. زهقت من أسئلة الناس: هتتجوزي تاني؟ إزاي عايشة لوحدك؟ ليه ما خلفتيش؟ أسئلة ما بتنتهيش، وضغط نفسي خلاني أقرر أختفي من حياة الكل. عشت سنين طويلة لوحدي، لكن الوحدة مش سهلة. مهما حاولت أظهر عكس كده، كان في احتياجات جوايا ما بتتسدش بسهولة، وكنت بحاول أتعامل مع الموضوع بطريقتي، لكن عمري ما حسيت بالاكتفاء الحقيقي. وفي يوم حصل شيء غير كل حاجة. جيران جداد سكنوا في العمارة، عائلة بسيطة جاية من الصعيد، أب ومعاه ولاد شباب. كان واضح عليهم إنهم مروا بظروف صعبة، لكن فيهم حاجة مختلفة، خصوصاً واحد منهم. من أول نظرة حسيت إن حياتي ممكن تتغير، لكن ما كنتش أعرف إن التغيير ده هيكون أكبر بكتير مما أتخيل. ترى إيه اللي شدني للشاب ده بالذات؟ وإزاي هتبدأ الحكاية بينا؟ الشاب ده كان اسمه سعيد. كان مختلف عن أي حد قابلته قبل كده. هادي، مهذب، متعلم، وعنده نظرة في عينه فيها ذكاء وثقة غريبة. رغم بساطة حالته، كان عنده حضور يخلي أي حد يحترمه. بدأت ألاحظه كل يوم، أستناه وهو خارج أو راجع من كليته. من غير ما أحس بقيت مستنية اللحظة اللي أشوفه فيها. وفي يوم قررت أتكلم معاه. نزلت واتكلمت مع والده بحجة إني محتاجة حد يساعدني في شوية حاجات تقيلة، وبالفعل سعيد طلع معايا. خرجنا سوا بالعربية وقعدنا في مكان هادي نتغدى. كان واضح عليه التوتر، لكن أنا حاولت أفتح معاه كلام بهدوء. سألته عن حياته، دراسته، طموحه، ومع الوقت بدأ يرتاح شوية. ومن غير مقدمات اعترفت له إني معجبة بيه. كنت صريحة جداً، يمكن لأول مرة في حياتي أكون واضحة بالشكل ده. لكن رده كان مختلف. قال لي إنه شايف إن بينا فرق كبير في السن، وإنه عايز جواز تقليدي، وإن أهله ممكن يرفضوا الفكرة. كلامه كان منطقي، لكن قلبي ما كانش عايز يسمع. حاولت أقنعه، لكنه فضل على موقفه. لكن العلاقة ما انتهتش، بالعكس، بدأت بشكل تاني. بقينا قريبين من بعض من غير ارتباط رسمي. كنا بنقضي وقت طويل سوا، وواحدة واحدة دخل حياتي بشكل كامل. حسيت معاه بحاجة عمري ما حسيتها قبل كده: اهتمام، احتواء، تفاهم، كل اللي كنت بدور عليه. ولأول مرة حسيت إني مش لوحدي. قررت أساعده يبدأ حياته، فتحت له مشروع ودعمته بكل اللي أقدر عليه. وخلال سنين قليلة نجح جداً وبقى عنده شغل مستقر. كنت شايفة فيه مستقبلي كله. لكن فجأة حصلت حاجة ما توقعتهاش. اكتشفت إني حامل، وكان ده أسعد خبر بالنسبة لي. لكن رد فعله كان بداية النهاية. يا ترى ليه سعيد ما فرحش بالخبر؟ وإيه اللي هيحصل لما العلاقة تتحول لجواز رسمي؟ لما قلت لسعيد إني حامل كنت متخيلة إنه هيطير من الفرحة، لكن اللي شفته في عينه كان عكس كده تماماً. كان متردد، قلقان، ومش عايز الطفل. قال لي إنه لسه بيبدأ حياته وإنه مش جاهز للمسؤولية. حاولت أطمنه، قلت له إنه كل حاجة متوفرة وإنه مش محتاج يشيل هم أي شيء. بعد إلحاح كبير مني وافق في النهاية، واتجوزنا رسمي.
في البداية كانت حياتنا شبه مثالية، حب، استقرار، تفاهم. حسيت إني أخيراً وصلت للحياة اللي كنت بحلم بيها. عدت سنتين حلوين جداً، لكن مع الوقت بدأت ألاحظ تغير. سعيد بقى مختلف، بقى يحب يقعد لوحده مش زي الأول. ما بقاش بيهتم بتفاصيلي ولا بيزعل لو أنا زعلانة. كنت بحاول أقنع نفسي إن ده طبيعي، لكن جوايا كان حاسس إن في حاجة غلط. وفي يوم قررت أروح له الشغل من غير ما أقوله. حضرت له أكله اللي بيحبه وخدت ابني ورحت، لكن اللي شفته هناك كسرني. بنت صغيرة جدا جميلة بشكل ملفت شغالة معاه، كانت بينهم نظرات واضحة قريبة جدا. حاولت أستفسر بهدوء، لكنه رد عليا بعصبية شديدة وقال لي بوضوح: ما تدخليش في شغلي. الكلام ده كان صدمة. رجعت البيت مكسورة، مستنية إنه يجي يعتذر، لكنه ما عملش كده. ومن هنا بدأت المواجهة. طلبت حقي، فلوسي، وكل حاجة تخصني. لكن المفاجأة كانت أكبر. قال لي إنه خلاص مرتبط بالبنت دي وناوي يتجوزها. الدنيا وقفت، صرخت، انهارت. حاولت أتمسك بيه، لكنه كان ثابت على قراره وقال لي جملة عمرها ما هتتنسي: من حقي أعيش حياتي. يا ترى هل هتسيبه وتمشي، ولا هتقبل الوضع الجديد عشان تحافظ عليه؟ التنازل المؤلم في لحظة ضعف. قررت ما سيبوش، وافقت إنه يتجوز التانية. كان قرار صعب جدا، يمكن أصعب قرار في حياتي. أول شهر بعد جوازه كان جحيم. بيقضي معاها أغلب الوقت، ويجي ليا يومين بس في الأسبوع. كنت بعيط طول الوقت، مهملة نفسي، مش قادرة أستوعب الواقع. لكن رغم كل ده كنت لسه بحبه. بدأت أروح لدكتورة نفسية. واحدة واحدة بدأت أفهم نفسي وأتعامل مع الوضع. قالت لي إني لازم أواجه مش أهرب. وبالفعل حاولت أغير من نفسي. الغريب إني قررت أتعرف على مراته التانية. رحت لها واتكلمنا. لقيتها بسيطة جدا، طيبة، ومش واعية بكل اللي حاصل. بدأت أزورها من وقت للتاني، ومع الوقت فكرت في فكرة غريبة: إننا نعيش كلنا سوا. حاولت أقنعها، وكانت رافضة في البداية، لكن بعد فترة بدأت تفكر في الموضوع وسعيد وافق. رجعت حياتي تتحسن شوية. بدأت أهتم بنفسي تاني وحاول أرجع مكانتي في حياته، خصوصاً في فترة حملها كانت تعبانة جداً، وده خلاني أكون الأقرب لي تاني. حسيت إنه بدأ يرجع لي أكتر من الأول حتى، وفي نفس الوقت قدرت أرجع فلوسي وأمن نفسي مادياً. لكن القصة ما انتهتش هنا، لأن بعد ما ولدت كل حاجة اتغيرت تاني. يا ترى هل التوازن ده هيستمر، ولا في مفاجأة جديدة مستنية هيام؟ بعد ما مراته التانية ولدت توأم بدأت تستعيد صحتها، ومعاها بدأت المشاكل. ما بقاش عاجبها الوضع وبدأت تطلب الطلاق. سعيد رفض عشان أولاده، لكن الصدمة الأكبر كانت لما قرر يتجوز مرة تالتة. المرة دي أنا ما استحملتش، وبالفعل طلقني أنا وهي. كان شرط العروسة الجديدة. حسيت إني اتكسرت تماماً، لكن بعد فترة رجع لي. قال لي إنه اتجوزها غصب عنه، وإنه كان ناوي يرجع لي من الأول. لكن ساعتها كنت خلاص اتغيرت. قلت له لأ. حاولت أقنع نفسي إني أقدر أعيش من غيره، لكن الحقيقة لسه بحبه، ومش قادرة أقرر هل أرجع له ولا أكمل لوحدي وحافظ على كرامتي. قصة عمري كلها كانت معاه، لكن يمكن لأول مرة القرار في إيدي بجد. يا ترى لو كنت مكان هيام، تختار الحب ولا الكرامة؟